إذا متابعينا مشاهدينا الأفاضل الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة. ينطلق الشوط الرئيسي للقعدان الصعوب من المسافة 1500 متر. أسير وإياكم بحفظ الله ورعايته هنا مع أول المراكز ومع أول المنطلقين. لحظات ونوافيكم مع المنطلق الأول. هنا من يتقدم بشعاره وبانطلاقاته. وصل النادر صقر بن فالح بن سوقان يتقدم مع أول المراكز ومع أول الانطلاقات. هنا الوصول والقدوم من قبل هنا صقر بن فالح. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، لا زال المركز الأول الوصول والقدوم من قبل هنا انطلاقة سرداح بن دنيوخ العتيبي من يقدم لنا انطلاقة واندفاعة. هنا وهام ينطلق وهام ثاني المراكز، ثاني التحديات وثاني الأسماء. الوصول والقدوم الانطلاق من قبل هنا البحر سعد بن بحيران سعد بن بحيران العجمي من يتقدم مع البحر. ثاني المراكز وصل سراب فرحان بن مذكر الرشيدي. وصل شعار ناشي بن رضيان البقمي يقدم لنا شاهين مع انطلاقته واندفاعته. ولكن خلاص انطلق بن بحيران سعد بن بحيران يقدم لنا انطلاقة البحر. يا سلام البحر مع انطلاقته في الشوط الرئيسي. الناموس وين الانتصار معك يا بن بحيران، وتهانينا والناموس. سلام بن بحيران، سلام واسعد الله صباحك. سلام بن بحيران مع انطلاقة البحر. سعد بن بحيران العجمي ثاني مراكز. وصل شاهين ناشي بن رضيان البقمي ثالث المراكز. وصل ركن خالد بن شباب بن خليوي. تهانينا والناموس لمالكي البحر سعد بن بحيران العجمي.